شنو هي الحكاية سيدي؟ شنو هي الحكايه؟ فما حتى حكايه، عاملين اضراب جوع، طلعتهم من البطحه. اضراب جوع؟ اخواننا في سجن غوانتنامو، احنا شنو اضراب جوع؟ شنو حكايتكم انتم؟ كل مرة طالعين لي بقصة وخوضه عاملينها لي، ما عندي ما نعمل انا. سي عباس، من فضلك، كل حد يعرف خدمته لهنا. كان نرخفوا الحبل تو روسهم تكسيحه، ما عاد حتى حد يسمع الكلام. يعملونا ثوره، تو تشوف الخوضه بالحق. سي عباس، الوضع هذا ما عادش يتسكت عليه، وكان باش نكملوا هكا انا باش نعمل تقرير نقدمه للوزارة ونحكي لهم اللي صاير هوني الكل. تقرير؟ وانت سي القصبجي كمل اكتب تقرير انت زاد، خوفتوني بالتقارير نتاعكم. فيناش توا؟ سي عباس، انا نخدم نهار وليل، وانت تعرف اللي انا قايم بها وحدي الاصلاحيه. إيه. باش يجيو هذوما توا يكتبوا فينا تقرير، شنو قال؟ شنو حقوق انسان وتلطيف اجواء؟ روضة هي روضة ولا ما عادش اصلاحيه. في بلاصة نعلموهم صنعه تنفعهم قدام الخلق، زين يعلموا فيهم يدندوا ويدزوا علينا في البيدق. برا هاكا قدامكم، هزوهم، غطيوهم، وصلوهم لفروشاتهم، بنوا بيهم. بعد اقعد انت خرف لهم وخلي العواجي بتاعك يدندن. يونس، تفضل برا، تفضل برا. انا اسف، فعلا اسف، امسحوها فيا، لا تجاوزات لفظية ولا شفت باش نعاني انا شفت.